أسيل كان دزحتاتي انت كيت نباتي أرقعيو سلام فتواتن كبرانن أمل العالم تركه نيشانالي بيتسا ببزلكم هو سلامكم بزح ترفي بلالي كبرات حواتي انكو عدما نو شانالي بسلام مزاخم دق عبيت واي معري نيلو معنتي فيديوز خون كعني اوش تعدي دو ورق مجزاء يحشنا مالتي اوش تعدي او يوتيوبيا مالتي ويس او دق سعودك خوني خلقها تار بحرين او يتم او دبي او دلهم وبوتا او مجزاء يحشنا او زحزك زي او يوتيوبيا خنديني هو او زيكا خنديني هي حزين مستناي سعودي ويك عبيتم هاجر زلكم ينزفكم تنشرفوا مبنى إثيوبيا أو إثيوبيا هاتي صري ورقي ناي بحرين خوني خلنا يتم عدي مريضكم كندين يوم مستشرفسي معرضي مز نزل كرينا كم أول عسران حدن كارات عسران قلتن كارات مخانو بخمني كنفلت أو نزلون حذرنا كرينا اسكعبيدو فس أما تخذها تلوه نشان لي حدش تسخنكم سابسكرايب نبرزخنكم كعا لايك شير ناقوركم نخذها برتها تعني بتحتنا أي زلاو كبرات حواتي لايك شير نتقول لي كعا قبل بنا مسكنكم إياه سنة أن حتنا أخذ لكم إياه أنت عالمي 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 نسمت أدعيو فغرق قتلت عالمي سمعت زدرخ فغرق لبقنا قبيل لسعري زبان مش تخاي ترق حلو فاي تزكى إشنتي بالله عالمي እና ክብራት حواتي ደጋ عبيت ወይ معري مالتيو ابز حز غزي ورقي اب سعود عرب انا زلخو حزانه اب رياض انديو بناي رياض كحسبلكنيه ግን ደሞ اب جده اب جيزان مكه طايف ካሚስ ደማም ንዘለخن ካብ رياض زحسر እዩ مالتيو زحسر ብቻ ዘይኾነሲ حزنامنس اب جيزان اسكاب 360 تا زخبرت ኮይና ናይ ምስ ናይ رياض ክወዳደር ከሎ ናይ 40-50 ሺህ ይቅርታ ናይ 40-50 ቅርሺ ልዩነት አለው ማለት እዩ እና አነ ብትዝኸበረ በቲ ናይ ሪያድ የከሐሰልኩም ማለት እዩ ኣብ ሪያድ ሕዚ በጣም ጽቡቅ እዩ እንሆ ኣብ ሪያድ አፍት ዘሐለፈ ጊዜ ሶምናት ማለት እዩ ንካሬ ይቅርታ ኒ ግራም ማለት እያ ንሓንቲ ግራም ናይ ባህሬን 21 ካራት ወርቂ እስከ 426 እስከ 430 በጽሑ ነይሩ ግን ደሞ ሕዚ እስከ 400 እስከ 430 እስከ 405 አለይ ብቻ ከከም ቦቱ ዋይ በ400 በማእኸላይ በ400 5 ሓስወይና ማለት እዩ ንሓንቲ ግራም 405 ከካፈል ኣብ ዝሕዚ ጊዜ ሸርፊ በበዝሕ ተኾይኑ በዝሕ ማለት ቢያንስ ብናይ ኢትዮጵያ اسكاو 600 شح اسكاو 500 شح تشرف عند حرة خوينكن بجملة عند حرة تشرف خوينكن 24 نطوي 5 ألو مالتيو بشرشارة خوينكن اسكاو 25 يو 25 مالت شح ريالسي 4 شح تمزألة مالتيو سلازي أنا بتناي جملة بتي 24 نطوي 5 خدا يومو 405 ريال ككافل نعسران 4 نطوي 50 كل يوم مالتيو 405 هنديت مسألة 16,500 سالسان تمسألة مالتي كرات حواتي زي حسب لكم زلكم تايو اب إثيوبيا خا واغا ورقي 21 كارات نحنت جرام كندينها انتلكمني تصوري ورقي 21 كارات ناي بحرين ورقي بعلتهم زي كتفلطوا تخليهم بسهل غيركم دحرات تجزوا صري ورقي مخانو اصاريكم تجزوا بناي وجه ديزاين حزي ولا ناي وجه ورقي يخونسي ناي وش تعدي بهلا وسارحه 5 ناي وش تعدي اسارحنا ناي وجه ديزاين اسرارحه يفلو يواقو مالتي انا بتناي وجه ديزاين اسرارحه خوينو ناي بحرين ورقي تصوري مالتيه كاب 16
اسكا 17,000 يزلو مالتيو سلازي بتي ناي ريال واقع حزي 400 سالسن بتازا حسرتيا اسكا 400 سالسن قلنا اللي يخون بوتو كم معلتو مالتيو إنا ب 400 سالسن ريال نحنت جرام 21 كارات ناي بحرين ورق مالتيو 16,500 سالسن كوينيو سلازي مسنا إثيوبياس مع رأيهم مالتيو مع رأيو أبريا زلواقان أو إثيوبيا زلواقان حدا عينتو ينهو قلنا بإثيوبيا حواس كيخون بدنبي بزفلت سب كتتصاري ولكم ولا بزيسي بزفلت سب جركم تجازوا ولكم أنا حزور كتاي مهاني فضي الشي أزي بناي رياض واقعيو بناي جيزان واقعرمو إن خيدو مالتي حزب جيزان أو كاميس أو جدة طايف مدينة مكة زلخن نشتن قنزب لي حزي بناي جيزان خدايمو ب300 سوسان انتلنايو دحاني ب300 سوسان ثلاثن خدايا ككافل بتيقون شرفي ب24.5 مالتيو اوكي بطعمي ساماينا مدري افالين هو 363 ريال ككافل ب24.5 أيلينيهو ياو زي بتصنح عاوزر شرفك أنس كون صحي خالي بتحزلتها مالتها 14 شحن شو من 116 قرشن سالسان كلتن سنتيمن مازينيهو ياو بتمو لجنزب 14 شحن شو من 110 نولمو أنا ميتن قلنا فرلايو ولا بعصرت 15 شحلة نحزن نخلينا أو جيزان زلخن كن أو هبرياد وزع زلخن أو جدة أو دمام حزك باريو أو جدة أو جيزان زي مدينة تعيف قال خامي زلخن ب14 شحن شو من 110 شو يكعب بتشا 15 شحن كن حازور ناي ميتن قال الليونتي ناي ميتن سوسان ناي ميتن سامعين الليونتيو سلازي أو كابريال وزع زلخن كابرياتنا كاب دمام وزع زلخن أب زلخن تتجزأ يمرز مالتيو أبريا زلخن كن أو عد خير كنت تجزأ خنون تمساس هاليوني 500 قرش ليوناتين بي تمساس هاليوم مالتيو كرات حواتي إننا أبريا زلخن سوات رمو كابريا وزع زلخن أو جيزان جدة دمام مدينة كاميس عيف سب زلخن أو سيركن تتجزأ يمرز مكنياتهم أب ريال بتعمي خبار مالتيونا نيوش تعدلنا نيوجي زلوا أفرالي كمزي مسل مالتيو كوقع أو دبي قطر بحرين أما العرب هجرة زلوا قالوا ما بقت على فيديو حزلكم كمزية 21 كارات 24 20 كلتن 20 ثلاثة مخان بخميك نفلتو زبلكمني يا أساتهم حزين تمشيت ورقي زي كندي كاراتي حسخاتك 21 و 24 كارات يدلك يلخم كلو يريخم من اليوم تمسى ورقي جنس تايزا أكل رجز أنياتات يوم دعيات اليوم المعلومة زفلت سونا قدن كليك نيو مالتيو أنا ندعي سوي أمن النفس حزك زي برجز أو سعود عرب مبزحته دمكانات مالتيو بسرعة الناس لازم محدادر تتخكل واقع يمزقرو تتخكل نجار يمزقرو زبل تسفال لاني حزو السعودي حد بوتا تاريخهم بسرعة الناس سرعة نحرقينو تواقع أي تقنس أي توسخيا كل جزيس نسعى تبع الورنات خينجين زوج مالتي كل نجرس لزفلت تدرادر تخلو وسخ يعني وسخ هي زبا ما تدرادر تخلوهم وقنس منا والكم مالتيو إن السحزي بدن بهنجركم يخليو وانا تسرح تدخنون ازي جبر سلستوهاله بتاستوهاله متن سلازخونه بزح زيك شود يخلو سب ترخيب كادمو بزفل سب جيركا تتغزو دمو زبلصا تأمانነት يلوكا مالتيو دق عبيت وهي معري እና أنا زلني حساب ريته خمزيو كبرات حواتي كاوزي بزلجن أنا زيك لكم كله ناي حساب دامبر ناي حساب أبخاتكم مزيو تجوارا جورو مالته يخوني أنا نايب عليه حساب يزقل زله اسخاتكم دمو استغمكم بتشايخم توصلوا مالتي دق عبيت وي أنا كن حفشاوي تزل عدها قرنا تزلو أو تيب أنا زعدن زل أفعله أيزنقركم زلهم حساب ريتهم دوما أو كومنت تصحفوا لي كبرات حواتي اسكع فيديو تسامن استخداتلكمني كابل بيزا مسكن كالك سرح لكم تدلي ونقرتها لي دوما أو كومنت تصحفوا لي كم اكزابير فقد سرح لكم إياه